السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ومرحبا بكم في قناتكم قناة مطبخ الأصدقاء مع وصفة جديدة. اليوم إن شاء الله من ضمن التحضيرات الرمضانية غادي نشارك معكم بريوات بالخضر والسلمون بمذاق جد مميز ومختلف، ساهلين وكذلك كيفاش كنحتفظوا بهم، كيجيو ولا أروع وكيستحقوا التجربة. للاستفادة شاهدوا الفيديو حتى الأخير. نشوفوا المقادير وطريقة تحضير المكونات. غادي نقدمهم لكم تدريجيا أثناء التحضير وغادي نخليهم لكم في صندوق الوصف. أول حاجة كنوضعوا الزيت، إما البلدية زيت الزيتون أو الزيت العادية على حسب الرغبة أو على حسب الموجود في المقلاة. كنزيدوا عليها الثوم، إما مسحوقة يعني مسحوق الثوم أو الثومة ديك الطرية كنحكوها وكنخليوها تشحر غير شوية، كتطلق لينا ديك البنه اللي هي رائعة.